جداتي الله يطول في عمرها ديما كانت كتوصيني ندير بثلاثة ديال النصائح، وعمرني اهتميت بالاهميه ديالهم حتى كبرت. هاد النصائح هما: ديري بحساب الرجعة، ديري بحساب الطيحه، وديري بحساب الازمة. الاولى ديري بحساب الرجعة باش تفكري وقت خصيمه راه تقدري تصالحي. هادشي علاش شدي نسالك وما تخرجيش الهضرة اللي تكون في سبب قطع الصلح. بزاف ديال الحوايج ممكن تبان لك نهار تخاصيمه، ولكن الا تصالحتي غادي تندمي علاش قلتيها. هادشي علاش وقت تخاصمي مع شي حد ديما ديري بحساب راكي تقدري تصالحي شي نهار، وما تقوليش او ديري شي حاجة اللي تقدري تندمي عليها. النصيحة الثانية ديري بحساب الطيحه باش تفكري نهار تكوني في مكانه كبيرة راه كاين واحد الوقت اللي غادي تطيحي فيه، فعلو المناصب والمال والصحة زائل. هادي ديما ديريها في راسك، واي حاجة درتيها نهار كنتي الفوق غادي ترجع لك نهار تطيحي. فلا تتكبري ولا تظلمي ولا تغتري، واستغلي المكانة الكبيرة اللي انت فيها دابا وديري الخير باش يحفظك من اهوال السقوط. النصيحة الثالثة ديري بحساب الضيق باش تفكري نهار تكوني بخير ماديا واجتماعيا راه الارزاق تتسع وتضيق بمقدار. ما تخسريش فلوسك بلا حساب وكتار من القياس، وتعيشي مستوى كبار من استطاعتك. شكري النعمة كيف ما كانت بالاعتدال والزكاة والصدقة، وما تعيشيش في الرفاهية كتار من القياس باش ديري بحساب نهار تضيق بيك. الله يحفظك ليا جداتي ويطول في عمرك على هاد النصائح اللي كاع ما تقدر بالمال. تسناوني في فيديو جديد، وإلا جات على خاطركم ديروا اشتراك عندي في القناة.